جربت كثير وصفات للسمبوسة، إشي أقتنع فيه وإشي لأ، وإشي يزبط وإشي لأ. آخر وصفة اعتمدتها كانت اللي نزلتها العام الماضي. وصفة الشرايح جدا رائعة قد ما أحكيكم عنها ومتقنة، لكن وصفة اليوم بتفوز وبجدارة، ومتأكدة لما تجربوها حتعتمدوها زي ما أنا اعتمدتها. عملتها اليوم بحشوة مميزة غريبة شوي عن التقليدي، طلعت بتجنن. رح أنزلها إن شاء الله بفيديو منفصل. عملتها على شكل سبرينج رول، وبرضه حشيت فيها السمبوسة الجاهزة سويتس عقد ما مدحوها، بس للأسف طلعت ناشفة وما حبيتها صراحة. فبنصحكم توفروا فلوسكم وتعملوها بالبيت، أو تجربوا أنواع تانية. مكونات العجينة جدا بسيطة: 400 جرام من الطحين، واللي بيعادل كوب وثلث، وملعقتين بياض بيضة كبيرة يعني من 38 ل40 جرام، ونص ملعقة صغيرة ملح، و180 ل200 ملي مي دافية. يفضل تكون بحرارة الغرفة لحتى تنجح معاكم الوصفة. راح نحط كل المكونات على بعض وبنعجن بالعجانة. السر بالعجن بدكم تعجنوها كثير منيح، سواء بالعجانة أو بإيدكم، ولا تستعجلوا وتزيدوا مي. كل ما عجنتوها راح تشرب المي وتتماسك. ولاحظوا معي هون مراحل العجن كتير واضحة معانا. بعد ما تخلصوا عجين، لو شفتوها كثير ناشفة زيدوا مي بالملعقة واعجنوا بالملعقة. لازم لا تحطوا نص كاسة وربع كاسة، لأنه هيك ممكن تكونوا حاطين مي كثير وتصير سائل كثير معاكم. هذا القوام المطلوب. هلا بدي أختصر على حالي وما بدي أريحها زي دايما، فعلى طول راح أقطعها ل16 قطعة متساوية لحتى تطلع بيرفكت. وزنتها بالميزان. فبالأول كورتهم منيح ورشيتهم نشا وغطيتهم ليرتاحوا ساعة كاملة. راح أكورهم بالطريقة اللي انتو شايفينها لحتى تزبط معاكم الكرات. لو كورتوها عادي براحة ايديكم ما حتزبط، ورح يكون زي كأنها متشققة معاكم. فهي أفضل طريقة للتكوير. بإنكم تلموا العجينة على بعض، بس تخلص براحة ايديكم بتزبطوها. قبل ما أبلش أفرد بالكرات راح أحط طنجرة فيها مي على النار، بعدها بتركها لتغلي وببلش أفرد 8 قطع، عكس طريقة العام الماضي اللي كنت أفرد فيهم كل 4 لحال وأروح أخبزهم. تتذكروا؟ راح أخليكم الرابط تحت بالوصف. ركزوا معي بالفرد. راح أفردهم فرد خفيف زي ما انتو شايفين. فراح أعملهم مجموعتين كل 4 لحال. هتحكولي غيرت رأيك؟ لا لا، ما غيرت رأيي، اصبروا. هيك بعد ما فردت المجموعتين كاملات يعني 8 شرايح. بصحن في زيت راح أدهن 3 قطع بالزيت تماما، كثروا شوية زيت عليهم. وهاي القطع راح أحطهم فوق بعض. بحط الدائرة الرابعة فوقهم، ولكن ما بحط على وجهها زيت. راح أساويهم منيح على بعض، وراح أضلني أضبط بنهايات الدوائر. فراح أفرد هاي المجموعة مع بعض كمان مرة. بعد ما زبطناهم كلهم على بعض، لازم تطولوا بالكم شوي حتى يطلع الشغل تمام. راح أفرد بمساعدة النشا، وكل شوي بقلبها وبعدلها زي ما انتو شايفين لحتى تطلع قد ما أقدر دائرية. وراح أفردهم على حجم المصفاية اللي راح أخبز فيها. فبتكونوا من قبل عارفين حجم المصفاية وحجم الطنجرة اللي بتدخل فيها. هاي المصفاية اللي عندي، وهنا بختبر هل العجين رح يوسع بالمصفاية ولا لا.
هلأ بعمل المجموعة الرابعة نفس ما حكيت لكم، كل دائرة بحط على وجهها زيت بس على الوجه مش على الجهتين. بعدها ببلش أطبق فيهم فوق بعض إلا آخر طبقة ما بحط عليها زيت. لو حطيتوا عليها زيت رح يكون صعب كتير إنكم ترقوا مجموعة العجين مع بعض. بس عملت المجموعتين رح أدهن المصفاية بالزيت لحتى أقدر أشيل العجين منها. في ملاحظة لازم تعرفوها وتعملوها لحتى ما يكبتل معاكم الطحين اللي على وجه العجينة. بفرشاية نظيفة ما عليها إشي بتكتوا زي ما أنا هلأ بعمل لحتى تروح كل آثار الطحين اللي عليها. لو ضلت رح يكون زي الكبتلة هاي فما حيعطي شكل حلو. بجيب عندي أي غطاية طنجرة قريبة من حجم المصفاية، يا قدها يا أصغر منها، حكينا لحتى العجين يوسع بالمصفاية. راح أقطع الحواف لحتى يصير عندي شكل دائري مرتب. هيك جهزنا أول مجموعة وحطيتها بالمصفاية. هاي المجموعة الثانية عملت فيها زي الأولى، رقيتها بشكل كامل وأخذت الشكل الدائري بمساعدة غطاية الطنجرة. هلا رح ندهن وجهها بالزيت. خلاص رأيناه وخلصنا، فلازم نحط على وجهها زيت. راح أحط عليها المجموعة الثانية. حاولوا قد ما تقدروا تزبطوا الحواف. هلا باخدها وبحطها على الطنجرة اللي حكيت لكم عنها، اللي بتبلشوا تحطوا المي على الغاز لحد ما تسخن المي. بتحطوا المصفاية بالطنجرة وضروري تغطوها، ولازم توطوا تحتها على الأخير، وبتعيروا 10 دقايق. وبنتهز الفرصة والوقت، وهذا الوقت بروح أفرد ال8 قطع اللي ضلوا بنفس الطريقة. لما أخلص بتكون ال10 دقايق خلصت. وهيك خلصت المدة. رح أرفعهم من النار وببلش بفتح الطبقات وهم سخنين، ضروري شوي شوي لأنه شايفين قديشهم شفافين وطريين، فأي حركة أو أي سحبة شوي قوية رح تتمزع معاكم. في ملاحظة مهمة، لازم تشيلوهم من المصفاية لحتى ما تعجن معاكم آخر طبقة زي ما صار معانا. طلع شكلها كثير معجن وكثير عليها مي، فإحنا التهينا بالتفتيح ونسينا آخر طبقة. فديروا بالكم من هاي الشغلة. شيلوا كل العجين من المصفاية واشتغلوا على راحتكم. شوفوا كيف شفافة، كثير العجينة بتجنن وكثير رهيبة وأبدا ما بتغلب لا بالحشي ولا بالقلي، وجدا بنصحكم فيها. فأنا شكلي راح أعتمدها وراح أنسى السمبوسة الجاهزة. أنا تداركت الخطأ اللي حكيت لكم عنه من شوي بالمجموعة الثانية وعلى طول شلتهم. صدقوني أنجح وصفة للسمبوسة والسبرينج رول لسببين. الأول هو إضافة بياض البيض، والثاني طبخها بالبخار اللي بيساعد إنها تضلها طرية وما بتنشف زي الخبز. مش معنى هيك إنه طريقة الخبز مش ناجحة، بلا هي ناجحة، ولكن في طريقة أحسن من الثانية. وملاحظة لأني عملت أكتر من طريقة، لما تكتفوا بدهن الطبقات بالزيت لحاله بدون طحين ونشا، هذا الإشي بيساعد إنه العجين يضل طري. فحشيتهم اليوم على شكل سبرينج رول بالحشوة اللي راح أعملكم إياها بالفيديو الجاي، واحكولي بدكم أنزلها هلأ ولا آخرها بنص رمضان، فعلى حسب تشجيعاتكم وتعليقاتكم راح أنزلها إن شاء الله بأقرب وقت. فهاي كانت وصفتنا، وكالعادة أنا بعطيكم رأيي الصريح بوصفاتي، وفي حال ما عجبتني وصفة رح أخبركم إنه مش كتير حبينا الطعم تبعها، فكونوا واثقين من الأشياء اللي بنزلها وكونوا واثقين برضو من رأيي. وإن شاء الله رح أضلني أنزلكم وصفات زاكية. طبعا أكيد بعد ما حشيناها وبعد ما خلصنا أكيد راح نجرب منها ورح نقليها. فقليناها بزيت غزير، أخذت تقريبا 5 ل7 دقايق بالزيت. ولازم على فكرة تسمعوا صوت الخرشة. رهيبة زاكية، كثير بنصحكم فيها، جربوها قبل رمضان
لحتى تتأكدوا إنها منيحة ولا لأ. ولهون خلصت معاكم، بشوفكم بفيديو جديد. شكرا لمتابعتكم ومع ألف سلامة.